أولا وبطبيعة الحال العسل أحد أقدم العلاجات التي يعتمد عليها في علاج الكحة وتخفيف حدة أعراضها، إذ يحتوي على مادة الإكستروميثامورفان التي تتميز بخصائص من شأنها تخفيف السعال وإذابة البلغم المصاحب له. ولاستخدامه يمكن خلط ملعقتين صغيرتين من العسل بالماء الدافئ أو شاي عشبي، وشرب ذلك المزيج من 2 إلى 3 مرات يوميا، ولا يجب إعطاؤه للأطفال الرضع دون عام. ثانيا، الزنجبيل. قد يخفف الزنجبيل حدة السعال الجاف أو الربو، حيث أن بعض المركبات المضادة للالتهابات في الزنجبيل يمكن أن ترخي الأغشية في الشعب الهوائية. كما قد يخفف أيضا من الغثيان والألم. كيف نحضره؟ نقوم بتحضير الشاي الزنجبيل بإضافة 20 إلى 40 جرام من شرائح الزنجبيل الطازج إلى كوب من الماء الساخن، ونتركه منقوعا لبضعة دقائق ثم نتناوله. وبعدها يمكن إضافة العسل أو عصير الليمون لتحسين الطعم. ثالثا، وأحد أهم الطرق، هي إكثار من شرب السوائل من أجل البقاء رطبا. الأمر هام لمن يعاني من السعال، فشرب السوائل في درجة حرارة الغرفة يمكن أن يخفف من السعال وسيلان الأنف والعطس. قد يستفيد الأشخاص الذين يعانون من أعراض إضافية مثل الإنفلونزا أو نزلة البرد من تناول المشروبات الساخنة، لأنها تخفف الأعراض المصاحبة. رابعا، استنشاق البخار. طالما رأينا الناس الكبار من عائلتنا يستعملون هذه الطريقة، آه، تقوم تقوم باستنشاق البخار المتصاعد لمدة لا تقل عن 5 دقائق. تضع بعض العشوب في قدر على نار مهلة، نار خفيفة، ثم تبدأ باستنشاق ذلك الهواء الساخن، مما يساعد على توسيع الشعب الهوائية وتخفيف حدة السعال. خامسا، الغرغرة بالماء المالح، لأن الماء المالح يقلل من البلغم والمخاط في مؤخرة الحلق، مما يقلل الحاجة إلى السعال. ويمكن أن نمزج نصف ملعقة صغيرة من الملح في كوب من الماء الدافئ حتى يذوب، ونترك المحلول ليبرد قليلا ونستخدمه للغرغرة. ولا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك. والسلام عليكم ورحمة الله.